وأيضا نتوقف عند المصاريف التي تكلفها هذه التحضيرات لاستقبال عيد الفطر المبارك. وكالعادة باقة من الأخبار المحلية وجديد الرياضة، ونختم بالباقة الثقافية. بداية شيع عصر أمس الخميس في جو مهيب بمقبرة بن حوة بأعالي مدينة مستغانم جنازة شهيد الواجب الوطني النقي في صفوف الجيش الوطني الشعبي سفيان بالعباس صاحب 36 سنة، وهو أب لثلاثة أطفال، استشهد مرابطا على الحدود دفاعا عن الوطن على أيادي الغدر والإجرام. مراسيم الجنازة عرفت حضور حشد كبير من المواطنين والسلطات العسكرية، أين تضامنوا كلهم مع عائلة الفقيد والعائلة العسكرية التي فقدت أحد أهم عناصرها. أنيس بن حالة رصد التالي. ومنها نخرجكم تارة أخرى، صدق رسول الله، أعطاكم الله. مات هو على الواجب الوطني، هو أخ وصديق ومصغالم وغيليزا فقدت رمز باين كما يقول لك من الولاية تاعها، هو الناقي سي سفيان. أتوجه إلى عائلة بالعباس، إلى كل عائلة بالعباس وإلى كل أفراد الجيش الوطني الشعبي وإلى كل الأمة الجزائرية بتعازينا الخالصة بهذا المصاب الجلل. فهذا قدر الله، فشاء الله ما قدر في خلقه فعل. الصبر والسلوان لعائلته وجميع الصبر والسلوان كما قلت، وأسكن الله فسيح جنانه، إنا لله وإنا إليه راجعون. كان إنسان تاع خير ومحبوب من عند المجتمع هنا المستغانمي، عائلة معروفة، وكان ذو الأخلاق الحسنة، وتشوف ديجا الجنازات تثبت هذا الشيء، جاوه من كل أطراف الوطن، ونطلب من الله عز وجل أن يتقبلها في الجنة تاعو إن شاء الله. ومات في 10 الأواخر من شهر رمضان المبارك، وشهيد على الوطن.